Salam alaikum, bonjour, bonsoir, حيثما كنتم, bien entendu, Azul. رمضان كريم ومبارك، صحة فطوركم، صحة سحوركم. وما تنساوش خويوتي الجزائريين وخواتاتي الجزائريات، ما تنساوش احترموا التعليمات في إطار هذا الوباء العالمي اللي راهو عاود ولا. راكم تشوفوا واش راه صاير في الهند، وتشوفوا واش راه صاير حتى في البلدان الأوروبية. احترموا التعليمات في إطار الوقاية، في إطار يعني احترام كل التعليمات. هذه هي، باش ربي يعاون الباحثين باش يلقاو دواء لهاد المصيبة العالمية، وباش إن شاء الله تفتح الحدود وتتقارب القلوب إن شاء الله. فوالا، هاد الفيديو درتها باش جيت نعطي رأيي على فيما يخص القضية تاع السعيد جبل خير. يعني الشيء اللي صاير في بلادنا يعني مؤسف، سواء من طرف الحكام أو من طرف المحكومين. إنسان أنا ما كنتش نعرفه، ومن بعد شفته هكذا قريت شوية عليه. إنسان باحث في ميدان الدين، قرأ، يعني درس، يعني إنسان جامعي، درس الميدان الديني بطريقة علمية، اللي الجزائر صرفت عليه مصاريف كبار باش يوصل للمستوى اللي راهو فيه. واليوم يسجنوه لأنه استعمل العلم اللي الجزائر خلصت عليه أموال باهظة باش يوصل لهذا المستوى. يعني سي انكرويابل، سي بارادوكسال، يعني شي، يعني أنا شي ما دخليش في البال. نقري دوك أنا شي با، أنا نقري وليدي، نقريه ونصرف عليه وكدا ومنا باش يولي عالم في كاش ميدان. ومن بعد كي يخرج هذاك الميدان ويجيني، ومن بعد يجي يحكي لي بالعلم تاعو، يقول لي اشياء اللي انا نرفضها باسكو ما ما دخلتليش في عقلي، ولا باسكو ما عنديش مستوى باش نفهم واش هو يقول لي هذا وليدي. تسمى مانيش عارف هذا نعاديه ولا نكرو فوالا. سي لا ميم شوز، سي لا ميم شوز. ياك يقول لك حنا في الدين تاعنا، اذا اتاكم نبأ اذا اتاكم فاسق بنبأ فتبينوا. ايه، الانسان مد نظريات في اطار العلم نتاعو. اخي، ناخدو، هاتوا برهانكم، ارغيومون كونتر ارغيومون. فوالا. دونك من بعد جاو ناس، يعني دي بارتيكولي، يعني ناس ديبوزاو به بلانت لانه اهانا ولا شتم العقائد الدينيه في اطار دين الاسلام. او واش من حق اللي يسمح لك باش ديبوزي به بلانت؟ واش من حق يسمح لك كون بارتيكولي، يعني تا انسان خاص شعبي، تجي ديبوزي به بلانت لانه اهانه وشتم الدين، ولا اهانه او شتم عليه الصلاه والسلام؟ واش الشيء اللي يسمح لك؟ واش من قانون؟ سي بور سا. دونك قال لك القانون يسمح هادشي. نو، القانون انا شفت القانون واش يقول. الماده 144 بيس 2 تقول لك القانون يحكم بالحبس من 3 سنين إلى 5 سنين، وغرامة تاع من 5 ملايين إلى 10 ملايين من جميع اللي يقول لك quiconque offense le prophète et les envoyés de Dieu ou dénigre le dogme ou les préceptes de l'islam. Et ce, quel que soit le moyen، يعني مهما كانت لا فاسون دو لو فار، تسمى طريقة يعني بكتيبة ولا بالرسم ولا tout autre moyen. بعد يقول لك يكمل هذه المادة 144 بيس 2، تكمل وتقول واش تقول. تقول لك لي بورسويت بينال، المتابعة القضائية،
les poursuites pénales sont engagées d'office par le ministère public. C'est-à-dire c'est le ministère الوزارة العمومية هي اللي من حقها باش تبع إنسان في إطار هذه المادة. ما تقولكش خاص يقدر يديبوزي بيك بلانت في إطار هذه المادة. لأن علاش؟ لو كان نطبقوا هذه المادة هذه يعني نطبقوها كما تتكلم هذه المادة هذه. باسكو علاش؟ هنا المادة هذه ما تفسرش ما تحددش وما تبينش ما معنى القانوني كي تقول إهانة أو شتم أوفونس ولا دينيغرومون ماشي محدد. سي tu peux mettre dedans ce que tu veux تقدر دير الداخل واش تحب مثلا واحد في الطريق عندما سورتو دوك في رمضان في البلاد يا حصر على الكفريات وسبان الدين يا حصر كل دورة أخو كل دورة شحال من واحد يقول الآخر يقول له يسب له دين باباه ولا دين يماه يقول له ينعل دين باباك ولا ينعل دين يماك ما راهوش يسب له في يماه ولا يسب له في باباه أو يسب له في دين باباه ولا دين يماه. مادام في الجزائر باباه ولا يماه مسلمة ولا باباه مسلم يحب يقول راه يسب في الدين الإسلام ينعل الدين باباك دين باباك هو الإسلام. دونك هذا على هذا السبان برك هذا لو كان هذه المادة تطبق عليه يدي تلسين نورمال كما تقول المادة. لهذا عندما مادة قانونية ما تحددش وما تعرفش ما معنى يعني الشيء اللي يخلي باللي هذاك الفعل يصبح يعني يعاقب عليه يعني يصبح يا إما يصبح ان ديلي جنحة أو ان كريم جريمة. Parce que c'est pas défini. Quiconque offense. Oui, mais ça veut dire quoi? Offense le prophète. تسمى عندما ناقد أنا مثلا حديث ناقده بأدلة ولا يعني ببراهين نقول لك هذا الحديث ضعيف تسمى حبي يقول راني شتمت على الرسول عليه الصلاة والسلام. C'est ça le problème, il est là. Donc cet article-là, 144 bis, عندما يقول لك quiconque offense le prophète sans définir ce qu'est l'offense dans le cadre juridique par rapport à cette loi. Donc, s'il n'y a pas de définition du délit, qu'est-ce qui constitue le délit? De quoi il fait ce délit? Comment il fait ce délit? Comment il décrit ce délit? Dans ce cas, cette loi devient obsolète. Parce qu'elle donne à beaucoup d'interprétations. تقدر تقرا غير كيما تحب. C'est-à-dire, وفي القانون الناس تاع القانون يعرفوا يقول لك il n'y a pas كيش يقولوا يقول لك la loi pénale est d'interprétation stricte. C'est-à-dire المادة القانونية المادة الجنائية كذا يقولوا la loi pénale est stricte d'interprétation يعني صارمة في التعريف تاعها. Voilà, le juge m'interprète un article de loi, il applique l'article de loi. Voilà, il applique واش يقول القانون. Il applique ce que dit la loi. الجوج القاضي يتدخل عندما باسكو يقول لك في العقوبات عندك لو مينيموم تاع لا بين وعندك لو ماكسيموم دو لا بين. كيما هنايا في الماده 144 bis 2 يقول لك est puni d'un emprisonnement de 3 à 5 ans et d'une amende de 50 000 à 100 000 dinars ou l'une de ces deux peines seulement. بعد يقول لك quiconque etc. Donc le juge il peut intervenir dans le cadre de la sanction. soit يمد لك le minimum يعطيك 3 ans ولا يعطيك 3 ans et demi ولا يعطيك 4 ans ولا يعطيك 4 ans et demi ولا يعطيك الماكسيموم 5 ans en fonction يعني en fonction تاع السيد. دونك ولا هذاك المتهم اللي يحكموا عليه تسمى ما عندوش سوابق عدليه تاع في العداله ما عندوش يعني معروف كانسان يعني عمره ما ارتكب حاجه ماشي مليحه ويعرف خدام بير دو فامي ce qu'on appelle les circonstances atténuantes. الجوج يقول لك بون دار صح ارتكب يعني هاد الجنحه ولكن نعطيو له مينيموم نعطيه 3 ans نعطيه 5 ans باسكو نقدر نعطيه 5 ans بصح نعطيه 5 ans باسكو سي لا بروميير فوا اكسيتيرا. فوالا تسمى غير في العقوبات وين يقدر يتدخل القاضي بالنسبه للماضي تاع السيد. فوالا
مي سينون il applique la loi تما درت جنحه ولكن هذا القانون ما يفسرناش ما معنى هذه اللي يقولوا عليها اهانه ولا دينيغرومون شتم ولا تما ما كاش سي با ديفيني. دونك واحد غدوه يقول لك دين باباك يسجلك يدي يروح يديبوزي بيك بلان نعاودو نوليو لانكيزيسيون تسمى لا ديلاسيون هذا يبيع في هذا اسمع راه سب الدين راه سب الدين راه سب نو فو اريتي parce que c'est pas défini parce que donc si la loi ne définit pas ne détermine pas le délit, comment voulez-vous appliquer la peine puisque la loi elle-même ne définit pas ce qu'est ce délit, ne le définit pas, le délit n'est pas défini. الجنحة غير معرفة غير محددة. وفي هذا النطاق المادة رقم 1 تاع القانون الجزائري تلغي هذه المادة. Il n'y a pas d'infraction, article 1er, il n'y a pas d'infraction ni de peine ou mesure de sûreté sans loi. Madame هاد voilà donc la condamnation تاع هذا اسمه سعيد جاب الخير elle est obsolète, elle est nulle et non avenue. Et oui, c'est comme ça, c'est comme ça. Parce que le délit dans la loi 144 bis, l'offense n'est pas définie, n'est pas déterminée. غير معرفة. اوفونس اما لا دونك يحب يقول ما تكريتيكي ما في الزنقه بالك مال الناس سيرتو هذا في رمضان عندك ما ترفد الناس نعدين باباك ونعدين يماك واش يسمى سمحوا لي مانيش نسب ولكن تعرفوا هذه الكلمات تاعنا في المجتمع الجزائري كما في المجتمع الجزائري من منطقه الى اخرى من الجنوب الى الشمال ومن الشرق الى الغرب كاين كلمات في الشمال تقولها في الجنوب عيب والعكس صحيح. كاين كلمة تقولها في الشرق كلمة تاع الغرب تقولها في الشرق عيب والعكس صحيح. دونك اللي هو لوفونس في الشرق يقول لك لا هذا ماشي سبان ما نقولش ما عملش حاب نقول هذا الكلام ولكن يقول لك في الشرق يقول لك ماشي سبان في الغرب يقول لك سبان ولا العكس. سي بور سا كو سي تري امبورطون مهم جدا أن القانون يعرف كلمة هذه شتم أو إهانة للدين أو للرسول عليه الصلاة والسلام أو كل الرسل. دونك مادام الجنحة ماشي معرفة المادة رقم 144 بيس 2 تسقط لأن المادة رقم 1 تقول لك il n'y a pas d'infraction ni de peine ou mesure de sûreté sans loi. Voilà, c'est aussi simple que ça. Pour moi بالنسبه ليا كما قلت لكم القاضي ما عندوش الحق يدير يفسر وحده ما يفسرش. لا لوا بينال اي دانتربريتاسيون ستريكت لا لوا اي دانتربريتاسيون ستريكت سي تو فوالا. دونك سي سكو جو فولي دير سيتي امبورطون. روحوا شوفوا في القانون الجزائري. بار كونت كاين العديد من المادات تتكلم لك باغ اكزومبل outrage, violence, attroupement, armé, etc. يفسر لك واش حاب يقول attroupement armé. يفسر لك سكو سي ان اكت تيروريست مفسر وحداك داك اي كونسيديري كوم اكت تيروريست داك اي كونسيديري كوم اتنت على ليتا تاك. مي هنا في هذه الماده اوفونس با صوار هذاك اللي بالك اللي يستعمل كلمه بالنسبه للدين في الشرق كلمه اللي ماشي تعتبر سبان. لما لا تجي واحد يكون قاضي من الغرب وهذاك انسان في الشرق يقول يستعمل كلمه اللي عيب في الغرب ثم القاضي يقول لك هذاك القاضي باسكو تاع الغرب دونك يقراها سبان كيما قاضي واحد اخر يقراها ماشي سبان باسكو هو ماشي من الغرب ولا ماشي من الشرق ولا ماشي من الشمال. Donc, c'est pour ça que c'est important de définir ce qu'est l'offense dans le cadre de cet article. Qu'est-ce qu'on appelle offense? Qu'est-ce qu'on appelle dénigrement? Tirer par tirer. عندما كان هكذا الجوج القاضي عندما يحكم يشوف القانون قال اصلا هذا دار هكذا دار هذا واش يقول القانون او داخل في هذا الاطار القانون. مي اهانه وشتم tu peux dire ce que tu veux. كما قلت لكم الماده كيما هذه كيما راهي هكذا غدو واحد في الزنقه يسب يقول لنا دين باباك ولا اخر باباه سي ان ميزولمان اي بان يديروا الحبس يضرب 3 سنين 3 ans مكتوبه 3 ans 5 ans. bah oui بيسك راك سبيت الدين راك نعالت الدين قدام الملأ
فوالا دونك غدوه بهاد الماده غدوه يحبوا يشريوها لك انت انسان نقي بروب، كاش نهار واحد يزعفك ولا بالعاني يديروها لك يزعفوك تولي تسب في الدين يجوا يديوك يسنسلوك يقول لك نديوك في اطار هذه الماده 144 باسكو سبيت الدين ولا كفرت كفريه. ثاني الكفر ثاني كي تكفر واحد يبدا يكفر شحال الكفر عندك ما تسمع اتروبمون باغ اكزومبل لو كان هادي اتروبمون نون ارمي باغ اكزومبل لو كان ماشي مفسره في القانون الناس تجتمع في اطار عرس يديوك باسكو سي اتروبمون، الناس تجتمع في اطار مقابله رياضيه يديوك لا وي سي اتروبمون. Voilà, donc c'est pour ça qu'il est important de déterminer, de définir ce qui constitue le délit. Voilà. J'insiste là-dessus. Voilà. Astaghfirullah. Donc, ثاني حاجة واحدة أخرى كاين قانون مثلا كاين قانون واحد آخر في الجزائر كما قلت لكم donc vu l'article 144 bis 2 ماشي يعني ما يفسرش يعني بطريقة دقيقة ما يفسرش يعني ما هو الشيء اللي يكون الجنحة أو الجريمة. إبا الارتيكل المادة رقم 1 تقضي على هذه المادة 144 bis 2. La loi pénale, il n'y a pas d'infraction ni de peine ou mesure de sûreté sans loi. Voilà. Vu que l'article 144 bis 2 est obsolète, donc l'article 1er prime. Voilà. Qui m'a par exemple, في la Constitution, الإسلام دين الدولة. C'est-à-dire هذه المادة الدستورية elle renforce la fin de l'article 144 bis. Les poursuites pénales sont engagées d'office par le ministère public. C'est-à-dire, madame الإسلام دين الدولة ما كان إلا الدولة اللي تدخل في الشؤون الدينية. ولهذا اللي عندها وزارة الشؤون الدينية. Donc il y a que l'État qui gère tout ce qui touche à la religion, tout ce qui touche à l'islam. C'est elle qui doit gérer. Et pour ça, l'article 87 bis 10 article 87 bis 10 يقول لك بار اسمعوا مليح يقول وهذه الماده باركونت ماشي مطبقه واحد ما يطبقها ماهمش يطبقوا فيها. يقول لك quiconque prêche ou tente de prêcher dans une mosquée ou tout autre lieu public consacré à la prière sans être nommé nomination c'est-à-dire ورقه مكتوبه فلان بن فلان مسموح له ولا يقول اغري اعتماد ان اغريمون ou autorisation à cette fin par l'autorité publique habilitée est puni d'un emprisonnement d'un an à 3 ans et d'une amende de 10 000 à 100 000 dinars. C'est-à-dire هذه المادة تقول لك كان حتى واحد يقدر يروح للجامع ويطلع في منبر ولا يدرس ولا يخطب ولا بدون اعتماد من الدولة بدون يعني رخصة autorisation بدون يعني يعني كيش يقولوا نوميناسيون. دونك انا من حقي اليوم نروح قدام كاش الجامعه نشوف واحد يجي يخطب في الجامع. دونك مادام هاد الناس اللي ديبوزاو بلانت بالسعد جاب الخير ديبوزاو به بلانت يعني سي دي بارتيكولي. دونك انا ان طونك بارتيكولي نقدر نروح للجامع ندخل الجامع في الجزائر ندخل نابورت كال جامع نلقى واحد يخطب ولا يدرس كي كمل نقول له خويا وري لي تشوف النوميناسيون تاعك ولا وري لي لاغريمون تاعك ولا وري لي لوتوريزاسيون ولا لاغريمون كم في ثلاثه نوميناسيون اغريمون agréé, voilà, nomination, l'agrément ou l'autorisation. Donc, من حقي comme particulier كيما داروا هذوك الناس اللي ديبوزاو بلانت بجاب الخير ثاني نروح للجامع نلقى يخطب كي يكمل نقول اعطيني نشوف سينو نروح نديبوزي بديك بلانت. تبقى لي الماده ارتيكل 87 bis 10 هاي لك شو راح نشوفوها في القانون في الكود بينال الجيريان ثاني كيما هكذا باسكو علاش لو كان نخليوها هكذا تسمى نيمبورت كي يروح يديبوزي بلانت على واحد اخر نحب نشريها لك نديبوزي بديك بلانت نقابرك فيها هذه نعرفك شي واحد شاريها له يروح للجامع نعرفو يدير خطبات ويدير دي بريش يدير خطبات ولا دروس في الجامع نقدر نشريها له نستنى نقابرو طيب خويا عطيني شوف كي يكمل الخطبه نقول عطيني تشوف عطيني واش قال طبقا للماده 87 bis 10 اعطيني يا خويا الرخصه تاعك ولا لا نوميناسيون تاعك ولا لوتوريزاسيون اعطيني ولا الاعتماد تاعك اعطيني حبيت نشوفه طبقا للماده ما كاش نروح نشوفوها كي الدوله نديبوزي بديك بلانت. Vous voyez pourquoi علاش les poursuites pénales sont engagées d'office que par le ministère public.
دونك الشكوات لي ديبو دو بلانت تاع دوك الناس اللي ديبوزاو بلانت بسعيد جاب الخير، دونك لي بلانت تاعهم سون اوبسوليت، سون نول اي افوني، ما كاش يسقطوا. ومادام يسقطوا اذا الحكم هذا اللي جا من بعد وكذا وهذيك السينما يسقط، كلشي يسقط. اون بليس دو سكو جو فوز دي بارابور à l'article 1. Voilà. Donc, voilà. Donc, il faut arrêter. Il faut revoir vos copies, messieurs les législateurs algériens. Il faut revoir ta copie, mon ami. Garde ta science. Ah oui, complètement. Il faut arrêter, il faut arrêter. Parce que c'est pas les prêcheurs à 2 balles qui manquent. الناس كاع ولاو ائمه، والناس كاع ولاو يديروا خطوبات ويديروا لي براش ويديروا دروس، واللي يحب يأذن يأذن، واللي يحب يطلع من المنبر يطلع، ويا راح هكذا. نو فوالا، انا ثاني نقدر 87 بيس 10 نروح للجامعه نقابر واحد، نقابرو نقول ما عندكش رخصه نديبوزي بيك بلان. وهذه تعتبر، هذه بار كونت تعتبر اهانه للقانون. اي وي. C'est pour ça l'article 2. L'article 2, ça veut dire que c'est l'État qui doit gérer tout ça, personne d'autre, حتى واحد. Parce que l'islam دين الدولة, c'est en termes d'appartenance, possession. C'est الدولة، l'État. هذا هو معنى، نفهمها هكذا، المعنى تاع المادة رقم 2 تاع الدستور، نفهمها هكذا. تسمى الدولة هي اللي تجيري هاد الشؤون، ما كاش واحد آخر. ومن جميع انسان اللي يدخل في هذه الشؤون هذوما لازم له رخصه من عند الدوله، رخصه ولا اوتوريزاسيون ولا اعتماد اغريمون ولا نوميناسيون، تعيين. فوالا، تعيين. دونك سيني، نقدر من حقي نجي نقول لك وريني نشوفها، سينو ما تشوفها نروح نبيعك. ديبوزي بيك بلان، نبيعك. ديبوزي بيك بلان عند الدوله. ولا خوتي الجزائريين والجزائريات، كنت حاب نقولها باسكو قعدت نشوف القانون الجزائري، قريته شويه، وكاين اشياء عديده كي سو كونتروديزا، يعني تناقض من الماده الاخرى، واحد التناقض. باش نهار بالك ندير عليها حصه ولا. فوالا، انا تكلمتكم على الميدان، تكلمتكم في هذا النطاق بارابور لافير تاع سعيد جاب الله. يعني كون سوا داكور معاه ولا كون سوا با داكور ولا، سي با سا البروبليم. انا ماشي باش ندافع عليه ولا، مي نهضر لكم في اطار القانون. هذا ما كان. وروحوا شوفوا، قراو المادات اللي وريتهم لكم، قراو شوفوا واش يقول لكم القانون. هذه هي تو سامبلومون. ندير لكم بالك ديسكريبتيف، ندير لكم 2 ارتيكل دروا، vous allez voir que ce que je suis en train de dire مانيش نخترع فيه. فوالا، مي رانا والله العظيم غير يا دي مومون غير واحد يعني يضيع منه الامل، والله العظيم. بورتو انا انسان متفائل بزاف، مي كي الله غالب، كي الحاكم كي المحكومين. هاي نهار بالجمعه يهضروا لك على الديمقراطيه، كش واحد شفتو رفد ودافع على هذا سعيد جاب الله، يعني ما كان حتى واحد دافع عليه. باسكو علاش واحد ما يدافع عليه؟ على واحد ما يدافع عليه؟ باسكو ديك يساجي لا ريليجيون. باب لا دافع عليه خويا، دافع عليه. ولا شفتوه غلط في اطار التفكير تاعو، ولا في شفتوه غلط في كيفاش نقولوا انا، في الدراسات ولا البحوث نتاعو في اطار الدين. يا خويا جاوبوه، يا اخي الدين تاعنا يقول لكم هكذا. نكمل بهذه: اذا اتاكم فاسق بنبأ فتبينوا، وبريوا له. ارغيومون كونتر ارغيومون، دليل بدليل، برهان برهان، ماشي تاع ديبوزي بيه بلانت باش تغلق له فمو. مالا حنا ما نتقدموا ما نتطوروا. il faut pas qu'on se remette en question. Voilà, il faut pas se remettre. Il y a que les imbéciles qui se remettent pas en question. C'est tout. هذا ما كان. Franchement, c'est il y a des moments où العشاء يتصل في راسي انا، والله العظيم، والله ساعات جو me pose des questions. باش نمشي باش نكسر في راسي انا عايش بيان، راني لاباس بيا الحمد لله، ما خصني والو، لا اله الا الله محمد رسول الله. شوف هكذا من بعد الله غالب، نروح الرغم، من بعد نسكت من بعد ياكلني قلبي. الله غالب. باسكو تقول نسكت انا يزيد يسكت الاخر، يسكت الاخر، تسمى يديوها الجهال. هذا ما كان. تسمى الجزائر يوليو يحكموا فيها غير الجهال. هذه هي. وربي يستر بلادنا، وهذا ما كان. وانا خوتي الجزائريين والجزائريات، السلام عليكم، بون جورني، بون سواري، حيثما كنتم، صحة فطوركم، صحة سحوركم، رمضان كريم ومبارك، وان شاء الله ربي يجيب لنا لبلادنا. السلام عليكم، تدمير، au revoir.